بعض الاحيان الدراري الصغار كنعطيهم غير نص نهار يصوموه ونص نهار الثاني كياكلوه. كنبقاو هكا يومين 3 ايام كنعطيهم نهار كامل وكنلبسوا لهم في ذاك النهار، كنلبسوا لهم، كنفرحوا بهم، نعرضوا العائلات، كيجتمعوا العائله، كنفرحوا بدوك الدراري، كيجيبوا les cadeaux، والبنيات كيلبسوا تكشطات صغيرين ولا كسوه وجديه. حنا نساء كيلبسوا حتى حنايا كسوه تقليدية باش كنستقبلوا هذا النهار، الشهر الكريم. ملي كنت صغيرة كنت مرة نصوم في الصباح، مرة في العشيه، كنت كنخيط النهار. من دابا حق عليا بقيت نصوم النهار كامل وراني فرحانة ووالديا فرحانين بيا وفرحانه بهاد الكسيوه اللي راني لابسه. كنتمنى هذا رمضان يدخل علينا بالصحة والعافية على الوجاده وعلى المغاربة كاملين. اما العلاقات الانسانية بين العائلات الوجديه كتزيد كتوطد في شهر رمضان وكتكاثر الزيارات العائليه، وحتى الموسيقى اللي كيستمعوا لها وجاده في رمضان غالبا ما كتكون عندها طابع ديني.